صوت الكتاب. يا سيدي يا بن سيدك، فما كتاب مخمل في مكتبة. اقلق، على خاطر توا 20 سنة ما حلو حتى حد باش يقراه. قال بينو بين روحو، أنا يظل يقيت باش نلقى حل ليا ولمالي الدار اللي ما همش قاعدين يستفادوا ويتمتعوا بالعالم اللي في صفحاتي. سمعته المطروشكا اللي بحذاه وقالت له، شنو الحل اللي باش تلقاه؟ أشكون مازال عنده الوقت ليك ولا لجيرانك اللي كلاتهم الغبرة وخنافس الكتب؟ سيد أحمد نهار كامل قدام التلفزة، إلا أسمى ديما تخدم، والبنية الصغيرة مازالت ما تعرفش تقرأ. أقعدك لكتابك حد ويخمم في حل يخلي على الأقل واحد من العائلة يتلفت له ويتعلم منه حاجة. طاح الليل وطفى الضو، وكل كتاب شادد بلاستو، والمطروشكا بحذاهم تزين في المكتبة بجدها. هما هكاكا في السكات، ويقوم صاحبنا الكتاب بكل شجاعة يقرأ في عنوانه وفي اسم المؤلف اللي كتبه واسم دار النشر اللي طبعته، وصوته عالي وواضح خلى الناس الكل يقوموا منه مفجوعين. لأسمى جات تجري وراها سيد أحمد، ووقفوا الاثنين قدام المكتبة ما هم فاهمين حتى شيء، يلوجوا على الصوت منين جاي. بعد ما قدم روحه بدأ الكتاب يقرأ في صفحاته. كان يا مكان في قديم الزمان وسالي في العصر والأوان. وهكاك جات البنية صغيرة تجري وتربعت قدام المكتبة فرحانة تحب تسمع الحكاية. سيد أحمد بدأ يتحير ويجبد في الكتب ويبعث فيهم، ولا أسمى تحل وتسكر في كل كتاب باش تفهم الصوت منين جاي. وكتابنا مواصل يقرأ في نصه وصوته يزيد يعلى ويتفرهد مع الحكاية. عدت الفيتة لقاه بنته ممركزة شادة في يدها الكتاب اللي يتكلم، وهي تسمع في حكايته شايخة. قعدوا بحذها يسمعوا في الكتاب، وكي كمل صاحبنا قراية نصه رقدت البنوتة. وسيد أحمد قال لمرته، ما الحكاية؟ عندي بارشة مسرحتش هكا، وياسر عجبني صوت الكتاب. زعم هو بركة يتكلم؟ لازم كل كتاب يعلي صوته ويقرانا، خلينا نزيدو نشيخو. جاوبت ولا أسمى، هذه مكتبة أمي كانت مغرومة بالكتب وعلمتنا بارشة حاجات من اللي قراته الكل. اللي صار اليوم فرصة باش نحلو كتب أخرين ونقراوهم حتى كان هما ما يتكلموش. من غدوة وبعد ما حضروا سكان المكتبة على اللي صار الكل، بدأ كل كتاب يصرح في صوته. ضحكت المطروشكا وقالت لهم، مبروك عليكم النفس الجديد، كانت كملوا هكا باش نسميكم الكتب المسموعة. الكاسك اللي فوق الطاولة شعل وقالوا هو فرحان، هيا يا جماعة نعمل عليكم، وقيت باش الناس الكل يهزوني معاهم ويحوسوا بيا ويسمعوا الكتب في كل وقت وفي كل بقعة. وحكايتنا طابة طابة، اسمع كتابك حتى في الغابة.